فضيحة فساد تهز الاتحاد الجزائري لكرة القدم. هزت فضيحة فساد مالي أرجاء الاتحاد الجزائري لكرة القدم، حيث تورط مسؤولون سابقون بارزون في مجال الإدارة الرياضية، بما في ذلك رؤساء وأمناء عامين سابقين في الفاف. وقد أعلن مجلس قضاء الجزائر يوم الاثنين الماضي عن بدء تحقيق مع 14 متهما بتهم تتعلق بالفساد داخل الاتحاد الجزائري، وذلك بسبب شبهات حول إبرام عقود تنافي القوانين الداخلية للصفقات، مما أدى إلى تبديد للمال العام في الخزينة العمومية. وفقا لبيان مجلس قضاء الجزائر، تم تكليف فرقة مكافحة للجرائم الاقتصادية والمالية لولاية الجزائر بفتح تحقيق ابتدائي ضد 14 متهما، من بينهم 3 رؤساء سابقين لاتحاد الجزائر، وأمناء عامين سابقين، ومشرف عام سابق للمنتخب الوطني، بالإضافة إلى 3 أشخاص آخرين. وتتضمن التهم موجهة للمتهمين إساءة لاستغلال الوظيفة وتبديد أموال عمومية، إلى جانب المشاركة في التبديد وإبرام عقود مخالفة للأحكام التشريعية والتنظيمية لمنح امتيازات غير مبررة. وتأتي هذه الخطوة القضائية بعد استماع الفرقة الاقتصادية للشرطة الجزائرية لشهادات مسؤولون سابقون في الفاف، في إطار تحقيق حول الشبهات المالية التي تسيطر على إدارة الاتحاد خلال السنوات الأخيرة.